السلام عليكم. شريت هالحبحب البطيخ الدلاح بالمغربي وغيره من مصري. المهم قلت له توصي شيء وانا جيت بروح. قلت له توصي شيء، قالت لك ادعي لي بالستر. قال ادعي لي بالستر. والله تعثرت انا. قلت يا اخي ما يطلب الستر لرجل. قلت له الستر يا اخي نعمه الستر. نعمه الستر من اسماء الله ستير. حيي ستير. انا استغرب من اللي قاعدين يفضحون انفسهم. كيف يفضحون انفسهم؟ يعني مثلا المرأة اللي تصور مفاتنها تنشر للعالم، هالولد اللي هو يسمع اغاني يسمع العالم ويجاهر بالمعصية. حتى من غسل مؤمنا وستره ستر الله من العيوب وهو ميت. رسالة لبعض من في هذا الزمن اللي غيروا مفاهيم العالم الاسلامي السابقة، اللي كانت تدور الستر، اللي يسوي ذنوب يتخبى، يخاف من كلام الناس، يخشى من الله، يعني يستر نفسه. الان بعضهم الان على عينك. النبي عليه الصلاة والسلام يقول إن لكل دين خلق وخلق الإسلام الحياء. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. أعوذ بالله، بعض الناس نزع منها الحياء مرة. الله يصلح ويستر علينا، الله يستر علينا وعليكم في الدنيا والآخرة.